সোজা না যে সালাম মেরে দেয় বেটা বেটা সালাম দেবা أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم হ্যাঁ والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين হ্যাঁ أما بعد شيوخنا الكرام والمحتاج جناب محمد عبد الرحيم محمد شامل محمد راسل محمد شاهد أنا بنيامين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحن فارحون فرحا جزيلا ونرحبكم مرحبا طيبا لقدومكم المباركا في هذه المدرسة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله